يا بابا مش هتعايد على متابعينك وحبايبك في كل مكان؟ اكيد، كل سنه وانتم طيبين يا اخواننا وحبايبنا في كل مكان. النهارده الوقفه وقفه عرفات، ربنا يوعدنا ويوعدكم يا رب بزياره بيت الحرام، بيت النبي، بيت الرسول عليه الصلاه والسلام. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم يا رب وعلى الامه العربيه وشعب مصر يا رب، والشعوب كل شعوب العالم. كل سنه وانتم طيبين. بنحييكم من منطقه الاسكندريه، منطقه هوران. احسن سلام وتحيه لكل اللي هيحط لايك وقلبه متابعه وخش هتجيبك. روح.